السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعين الكرام عدت لكم اليوم بفيديو جديد وشرح جديد عن طريقة اضافة او انشاء عدة شعارات وازياء للاعبي كرة القدم الخاصين بلعبة دريم ليك سوكر 2018 كما ترون هذه اللعبة دريم ليك سوكر 2018 هي التحديث للعبة دريم ليك سوكر 2017 وقد قمت بطريقة تهكية او تحميلها مهكرة في الفيديو السابق سأترك لكم رابطا في الوصف اسفل الفيديو لمشاهدته كل ما عليكم لكي تقوموا بانشاء ازياء وشعارات لفريقكم ومتابعة الشحل اخرى طبعا سأريكم اولا كيف تبدو هذه الازياء والشعارات كما ترون مثلا هذا الشعار الخاص بكما ترون مستر سلاش برو هنا في الاعلى مثلنا هذا الشعار لا يوجد في هذه اللعبة انا شخصيا من قام بادخاله او ادراجه في هذه اللعبة ممكنكم ايضا ادخال اي شعار تريدونه وكما ترون عندما اتواجه الى اعدادات الحساب الخاص بي في اللعبة كما ترون هذا هو اللوغو كما ترون توجد فقط هذه اللوغوهات او هذه الشعارات فقط ولكن انا قد اضفت هذا اللوغو كما ترون ويمكنكم ايضا اضافة عدة ازياء للعبين وطبعا كل ما عليكم هو اشياء بسيطة جدا اول شيء هو التوجه الى متصفح جوجل كروم وثاني شيء هو كتابة 512x512 كما ترون ثم كتابة امامها لوغو او كتابة تيك كيت اقصد كيت ثم بعد كتابة لوغو فهو للشعار اما كيت فهو للزي كما ترون امامكم كيت و لوغو مثلا انا ساضغط على لوغو كما ترون ثم عليك ان تضغط على ايماج ثم كما ترى هاتي عدة شعارات لفرق مثل بارشلونة فاريسان جيرمان ريان مدريد وان نزلت الى الاسفل ستجد شعارات اخرى لا علاقة لها بالفرق المشهورة مثلا انا شخصيا قمت باختيار هذا الشعار مثلا ممكنك ان تقوم باختيار مثلا هذا الشعار او اي شعار اخر من هذه الشعارات وتوجد العديد من الشعارات مثلا ساختار اي شعار مثلا سارى اي شعار اعجباني مثلا ساختار هذا الشعار ننزل الى الاسفل ها هو عما طريقة وضعه في اللعبة كل ما عليك هو الضغط على هذه الثلاث نقاط ثم الضغط على افيشي ليماج اوغيجينال ثم بعد الضغط على افيشي ليماج اوغيجينال تقومون بنسخ الرابط كما ترى ثم بعدما تنسخونا الرابط كل ما عليكم هو التوجه الى اللعبة ثم التوجه الى ماي كلوب ثم تضغط على كوستيوم استيم ثم تضغط على اي ديت لوغو او اي ديت كيت حسب ماذا اخترت هل هو شعار او زي مثلا انا ساضغط على اي ديت لوغو ثم تضغط على دونلود ثم تقوم بمسحات الكتابة طبعا انت لن تجد اي كتابة لانك لم تقوم بتحميل اي شعار مسبقا الآن تقوم بنسخ او لسق الرابط ثم تضغط على confirm ثم تنتظر كما ترى تم تحميل الصورة بنجاح ثم هذه هي الصورة او هذا هو اللوغو ثم تضغط على save كما ترى اصبح الان بامكانك ان ان تقوم بادخال اي لوغو او اي شعار كما ترى اما طريقة وضع الزي فهي بنفس طريقة وضع اللوغو الا انها تختلف قليلا فقط مثلا ساتوجه لوضع زي مثلا ساتوجه الى متجر او متصفح جوجل كما ترى ثم ساكتب خمسمائة واثنى عشر في خمسمائة واثنى عشر كيت كما ترى ومن ثم كل ما عليك هو الضغط على image مجددا واختيار اي زي من هذه الازياء كما ترى مثلا انا ساقوم باختيار مثلا هذا الزي او اي زي اخر من ثم تطبق عليه نفس العملية التي طبقناها على اللوغو او الشعار مثلا ساختار انا شخصيا هذا الزي مثلا من ثم تضغط على الثلاث نقاط افشي image original من ثم تنسخ الرابط وتتوجه الى اللعبة ساقوم بنسخ الرابط من ثم تقوم بتوجه الى اللعبة تقوم بالعودة الى الوراء ومن ثم تضغط على edit kit كما ترون امامكم من ثم تضغط على download وتقوم بربط او نسخ او لصق الرابط من ثم تضغط على confirm ثم تنتظر قليلا كما ترون تم تحميل الصورة بنجاح هذا هو الزي كما ترى وانت تختار اي زي تريده الان سنذهب لنجرب الزي مثلا في اي في مباراة حقيقية مع شخص كما ترى واي زي قمت باضافته سيظهر مع الازياء الاخرى هنا مثلا ساقوم الان بلعب مباراة مثلا لنرى كيف يبدو الزي ننتظر قليلا كما ترون هذا هو الزي وهو بنفس اللون وهنا ينتهي شرحنا اليوم اذا ارجو منكم دعمنا بزر لايك وسبسكرايب وشكرا اشتركوا في القناة